تحدي جكرو. طبعا بنلعب جكرو نحن بالعادة، يعني دائما انا وزياد بنخسر الكل، بس مرة واحدة خسرونا البنات وزلوا اهلنا فيها، فهلا جايين نعوض الخسارة. رح تندموا. نعوض شوي يا ابو الغيث. لا يا ابو الزوز انا معك. معك 5. انا معك ابو شو هاد؟ وين انه الرزق. استغفر الله العظيم. حتلعبي؟ حبيبي بنفوز بعدين. بسم الله. المهم شوفوا هلا شوفوا لي الستوريات اللي بعدها كيف ونحن ابو الزوز عم يعمل هيك، هيك عم يعمل هيك. طب يلا. حتى السلام غلط. هذول هيك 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 بدنا شوي. شلنا لكم. هي كانت حماية، كانت حماية. شلنا لكم. لا وحدة يا رب خسرانين يا رب. خلينا نرجع. ما تعبت؟ غيث ما لا تعبت؟ نحن غلبناكم مرة وانتم غلبتونا مرة. تعبت من الفوز. عشان ترجعوا تفوزوا مرة ثانية. الفوز عندي صار يعني ما له طعم. هي مرة اللي ربحتوا فيها. بدي اخسر. خلص هلا تعلموا يا سارات. سارات حبيبي خلينا نلعب دور ثاني. خلص هلا خسروني هلا مشانكم ححاول خسر حالي. كثر خير. احكي هيك مشان اذا رحنا فزنا. لا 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 انا ححاول خسر حالي هلا بتشوفي. مرة بيربح مبسوط. ما راح اخسر. كلام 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 كثير ملوش داعي. اهم شيء فرحتك. زياد بالله عمل لي مرة ثانية هيك. ال game الثاني، ال game الثاني خسرانين ومعصبين. امانة نزل فيديوهات اللي صورتوها. ايه عن جد عن جد تاعت انه انتم عم تحرقوا دمنا وابصر شو. والله نزلتيها؟ نزلتها الحلقة ما تربحوا مشان نزل. على قولة اختي اريج it's okay, it's just a game. عادي عادي حبيبي، ليكي ليكي انت محبوسة. شوف انا وشريكتك حنربح وانتم لسه ها هلا بلشتوا لسه. سارة سارة بس رجعي صوري وحده وانتم عم تبكوا. لا يعني لا لا شو صار سوريا، شو صار سوريا؟ اصلا بكفي انه نحن نفس الاسم ونفس يعني فهمانين على انت عم تقولي سارات بتفهموا مع بعض، هلا حنشوف كيف حتبكوا مع بعض كمان. ما حنبكي، بعدين حتى لو بكينا انتم بتراضونا، ما بيجي من قلبها. عادي هلا بنشوف الخسارة والله. انا حضل ساكت، انا حضل ساكت. حيعطوا بعض محارم، عرفت انه زياد مبين وشك. انا عادي ما عليه. هو زياد ساره لما بيعصب بالعادة بيحكي وبيعصب وبجاكر، هلا ساكت عادي عادي. طلع غيث عم يقول له ما هو ندمان يا حبيبتي، ندمان انه رجع لعب. عادي جدا. ليك ليك شو زعلان، ليك متوتر متوتر. ليه معصبة؟ على فكرة سارة ما لعبت. لحظة لحظة مني ليه؟ احكي الحقيقة، سارة ما لعبت. فزتوا لانه انا ما لعبت ولا ما ما اجاها نزول. حبيبي نحن بنخليك بالساحة ونحن بنشيلك. Okay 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 خلص خلص خلص.